السيد محمد وعلي يا روحي بشعر طار توبي عن التافي يا روح لما تفكر بهالليل بد وسجد ينتهي عن يديك وقت ما ريحة الإعلان شمو عطوها مهدل خيين لمو الشبل لو شحتفت أم المرتي بيشرب كيف عام على أمه وقت ما ريحة الإعلان شموا عطوها مهزل خيين لموا الشبل لو شحتفت أم المرتي بيشرب كاس عام على أمه بسمع هالتحدي مش تحدي اتنين ولاد عمه ما يسموا كذب وبرحمة طرابات جدي أنا الله الشعر فوق المنابر والله ما بيرحم ابن عمه أخو انت يمتالع الكلمة وزمنها صدق لا تصدق شو تمنها لا تصدق عجوز جبال قالب وصدق مملكي باطي حضنها لا تصدق دفين العيش طالب وصدق عجنته الخمسة العجنها ولا تصدق بناية دون قالب وصدق زغر شاقوف امتحنها ولا تصدق غراب الخير جالب وصدق ريشة الأبيض بدنها ولا تصدق حمل غد المخالب وصدق رقبته الخنجر دفنها لا تصدق مشي غدر التعالب وصدق مضرب الصخرة طحنها ولا تصدق مريض اتباه غالب وصدق معجزة منبر ما تمت اذا ما هو احمد طل منها اه يا سيد كوت نفكر لك عقيل يا سيد جود نفكر لك عطيني المطلع بحر والشفا سفيني جبيني أرض محروسي حدود ومركي كيب الله جبيني وجبينك عجزت ايام جود ومثل الساقي اللي شفت حزيني رصيدك حلم عرياني وعوده ربع مليم ما فيها الخزينة ساعة احنا شيل غصن بجروده ساعة لحلحة عاصحن صيني انكسر صحمك وغصنك تقف عوده التمدن طل فجره من المدينة ايه بفكرك مركزي بيكبر خلوده إذا حدك لمع كوكب سنيني وجودي كبير من ساعة وجوده ومعك ما جيت تغني وأكبر جاي التقي بالناصريني ويا سيد عام زولك عام جاي عليت وما كنت هالقد عالي يا سيد عام زولك عام جالي قاعد قاعد اعليت كتير اعليت وما كنت هالقد اعالي وبصدر الشعر طفيت الحريق العطش وحدك سقيته من خيالي كنت وحدك بحومين العريقة من السجاد شاعر ارتجالي طلع سجد جديد من الحديقة رفع عليك ومكفي رسالي وبوهم الصيف غشيت الخليقة البر الغش يمرق على الأهالي حتى اتفرعت شمس الحقيقة ومنها فر وطواف الليالي وأنا الطابق رفيع السليقة وقلت عامل تعامل عدرجات السؤالي وقعت وعاقفة قلبي رقيقة إذا استنجدت فيي بسلمك من الطابق عليك بزف حالي أيه إيه مؤامرتك شغل سبعة ثمانية إيه مؤامرتك شغل سبعة ثمانية الخبر من مصمم طبطك إجاني مع عم تبترد خمسين مرة تحضر صم وتعبي القناني
تحكي الصم من مليون سرة ومع الشيطان عيد الأسطواني حنان الرب سلطان استمر على الشيطان والحي عطاني. الخبر ثاني اللي كشفناه من برا مغبر عسل عابس عن ثواني جاي تخشكش بدف المسرة مش للناس للجنب الملاني. اورد مبيت خياني مستقرة اذا مبيت خياني مستقرة وانا كبش الخيان طلعت تاني على المقدور راح تبكي المجرة ومثل زخ الشت اللعني تنزل على البي حيث خيوط الخياني. عروس الشاعر اني علموها وتامت دي عني علموها وتطعطي تنمتيلي مفيد الله والملائك علموها. وغيرت مش سيد الاكبر وسيدي ولا انه عروس ولا ابوها ان ترانيت حظك تحت ايدي وايدي للتسامح بوشوها قلت للمزمرة شفت حديدي وكثر ما حرقوها وعذبوها تحت المطرقة غنت قصيد اللي بيحموا نارها بيبردوها. وبأيام البشارك والمجيدي كانت طرق فيكي خططوها وبفضل مواهب النشأة جديدي استجلوا المخططين الطرق عناك وبمثل العقل صار يكيلوها. طيب طيب غني بيوت غني بيوت نجمتها رخيني ربيع جديد مش شجرة عطيني الحسين وكربلا العشرة محرم حرام تحرق جروح القديمي. السفيني على فدى الانسان برم وصل عالطيحة البدر اليتيمي وبنت افكارك عليها مغرم حليمي راحت ورجعت حليمي عليك الناصر يا سوى حرم غنى على الام والنخل العظيمي محمد جبنا هالفعل جرم بطشت الاسم تتغطي الهزيمي وعلي رجع اله السيف اللي عرم بكفه تعطي للدين قيمي. وعلي رجع له السيف اللي عرم بكفه تعطى للدين قيمة. وقف تغني على الحصن المكرم تردوا متحف الآيات سجد عن التاجر بآيات الكريمة. ومع الحانيك مرة وحنيته يا روحي ومع اللي منشفك عن سنديته يا روحي بنيت حجار شعرك تاسباري اجاك الهادم يهبت البنيته. وانا اللي اعتبت صارت عازاري الشعر لما افتكر مني غنيته فيلم من نمل فضلات البراري وعن اللمي وعن الفضل غنيته. كنت جوعان عاقبت المصاري وجوعك خدت ما بدك عطيته قبل قبض الثمن ما كنت داري قبر نهايتك عن لب احمد بألفين وخمسمية اشتريته. ايو يا سيد رغم ما هزك كلامي يا سيد رغم ما هزك كلامي العمامي عم تسلم على العمامي يا سيد رغم ما هزك كلامي العمامي عم تسلم على العمامي. ايو يمكن بالعمر ما صرت قد تاكو بكبر الفعل دجرت الاثاني. عمرك مش الك بنجال ضدك عمرك مش الك بنجال ضدك صلي يشملك عفو السلامي بجوعك مغناطيس بعيد شدك عقل المال عضرات الندامي. اذا بيمرق خيال القرش حدك شهر بتوقف 12 محامي. واذا تبسمت في عاديك خدك بدك مال حق الابتسامي وقلت حق القرامي مال بدك وقلت غالي الثمن والسعر حامي. تتغني مع الحقك بيدك ثمن حق الكرامي والشهامي وقلت عاجز وقاطر حط حدك
انقلت ما بدك توصي الزعامه، انقلت وحدك وصي عفرو جدك، وكنت عالي مقامك عن مقامي، انت تحكي وانا ساكت ما صدك، وبجرح الرماد دافن انتقامي، صبرت سنين ما جاور على بدك، عثرت الصبر تائس ايد مر وتوج نفسك تبيع الكرامي. انا خايف انقلت عاجز وقاصر حط حدك انقلت ما بدك توصي الزعامي وقلت وحدك وفي عفروت جدك انقلت عالي مقامك عن مقامي انت تحكي وانا ساكت ما تبطك وبجرح الماد دافن انتقامي صبرت سنين ما جاوب على ردك عبرت الصبر تائس فيك مره توج نفسك تبيع الكرامي يو انا فاتح عيادي افادي من الحكمت والاخد شهادي طلع سنك وراح وصل سنك طلع سنك وراح وصل سنك وبعدك حارس بواب العيادي استمع سنك من الشعر انسنك مرض الضرب الوادي تنادي صد يكون رسامي المحنك فيحبط صورة الشاعر عبادي إذا الجمهور قل يعف عنك برجع طوعنك توف الأيادي لكن غايته يرتاح منك ويزف الخرافي أحيادي الخرافي ما تجدد يوم فنك ظهر أحمد استعفن القيادي البس الثور السيادي وخاب ذمك عجسنا التوب ها هلهل وزفت وطقم جديد لازم هالثيابي انت جاي بتطبيل انت جاي بتطبيل ودعاي يا روح شو ها انت جاي بتطبيل ودعاي وانا عاتي نادي النفس جاي انت جاي وعلى ايدي صاعد انا جاي تشحد بالبداية انت جاي بكسر خاطر انت جاي بكسر خاطر دفاعك او انا جاي تزيدك من قواي او انت جاي بكسر خاطر دفاعك انا جاي تزيدك من قواي انت جاي بغلط ضياع باعك او انا جاي تردك للحماية انت جاي بحرباية خداعك انا جاي عراسك سكراي انت جاي بعطايك متباعك انا جاي تطعميك العطاي انت جاي بصورك اندفاعك انا جاي ومعي عين العناية او انت جاي وفخور بارتفاعك او انا جاي تغطيك السماي او انت جاي او معك ورقة وداعك وانا جاي ومعي ريشي ودواي انت جاي تحت عظم صناعك او انا جاي قناع العتم شيل وتفرجيك النهاية بالنهاية